السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كلشي هاني؟ وانا لكم تكونوا بخير وعلى خير. واجب تبعوا معايا، تشارك معكم النهور ديالي كما كتشوفوا. نشارك معكم القضية ونشارك معكم الغدا ديالي. هنايا غنقلي شي حاجة لغدا الريان، حيت هو ما يتسناش الغدا حتى يجي نور الدين عاد غيتغدى، تقدر يجيه الجوع. عطيتو الحوت ولكن ما بغاش ياكله. نفس ريان. لا، غنشارك معكم داكشي اللي جيت ونتمنى يعجبكم، نتمنى تفعلوا لي مع الفيديو. تفضل منكم. باقي ما طابتش شي. هاك مطيشه، كل مطيشه. هو كيحماق على مطيشه خضراء، ولكن اليوم عطيتو له ما بغاش ياكلها، ما عرفت مالو. المهم هنايا عندي هنايا الحوت كما كتشوفوا، عندي هنايا متشرملين، عندي فيهم الثومه، عندي فيهم العطريه، عندي هنايا بصل كبير، وعندي هنايا شنو اسمه، عندي هنايا الشطون ياك. ايوا جيت تشوفوا، مشيت للسوق شارك معكم على واحد القضية خفيفة وصافي. جيت هنايا 2 دراهم ديال الربيع. صراحة بنهار كيعرف يجيب الربيع، انا ما كنعرفش نجيب الربيع. كيعطي هذيك الصفار ديك الربيع. واجي ودخلت شحال جبت هنايا المطيشه، جبت هنا خي كيلو. تسالت لي مطيشه وجبت خي كيلو مطيشه. نهار صبحات غالية الخط، والله الا غالية. وجبت هنايا جوج خبزات غادي نتغداو بيهم. واجي تشوفوا شنو جبت الخوت. شوف جبت هنايا التيرمو، شوف جبت هنايا التيرمو كما كتعرفوا كان عندي واحد في الاحمر، كان الوالدة ديالي هي اللي شراتو لنا مسكينه، ولكن هي الخوت هرسوا ليا رايان، ما عرفت كيفاش عمل وهرسوا، ولكن ماشي مشكل، ما عندنا ما نديرو. هذا كيدير غير 30 درهم، عنده جوج غريريفات. شوف دابا علاش جبت التيرمو هذا، حيتاش علاش كتسيب، علاش جبت هذا، حيتاش عنده جوج الغريرات فاضي، الا بغى يذوق شي واحد نور الدين. المهم نتوما عارفين. ايوا صافي جبت هذا 30 درهم الخوت. صراحة الله الثمن زوين، وكيخلي اتاي ولا القهوة كيخليهم سخونين وواعرين. وهرسوا لي رايا شحال من واحد هرسوا، شحال من واحد. ايوا شوفوا تشوفوا شنو جبت هنايا، تضحكوا عليا شنو جبت. شوف جبت هنايا هادو ديال الشان ديال السبنيه ولا ما عرفتش كيقولوا الشان ولا المهم ديال ما عرفتش كتقولوا نتوما. هاي جبت هنايا 3 5 دراهم. ايوا صافي واجي دوزو معايا النهار ديالي كيفاش ندوزو النهار زوين. ايوا صافي هنايا شنو اخر، شنو نقول، نقطع شي حاجة د الربيع حيتاش تشرملتهم قبل ما نطلع للسوق. ما شاركتش معكم، كانت شوية الدنيا عامرة هنايا، ما كنبغيش نصور نتوما عارفين. لا نقطع شوية د الربيع لهاد شنو اسمه، نقطع شوية د الربيع لهاد الحوت باش غادي نقليهم. دابا قرب يجي نور الدين وانتم معايا نشارك معكم النهار ديالي. كنتمنى يعجبكم وتفاعلوا معايا، فضلا منكم وليس امرا. ايوا صافي غنصايب شي غدا يكون زوين على حقو طريقو، نوجد شي goûter يكون زوين وانتم معايا. ها هي كما كتشوفوا قليت البطاطا هنايا الريان وعدلت له فيها مطيشه، وهاد الحوت زدت لهم الربيع. هاكا راهي تمشي تاكل يلا. وهنايا عندي هنايا البصله كما كتشوفوا غادي نقطعها، ندير واحد التشرميله مع الحوت، مطيشه، وغادي ندير مطيشه والبصله والربيع وداكشي. صراحة ما عنديش الكفتة، كنت غنجيب الكفتة ما ديتش الفلوس اللي غيكفيوني، فهمتوا كيفاش؟ حيت طلعت خير على التيرمو صافي. وملي فكرت مطيشه ما عنديش، وانا نجيب واحد شوية ديال مطيشه. صراحة الله صبحات هاد النهار غالية ديال بصح. صافي نتوما معايا نقطع البصله وانتم معايا. كما كتشوفوا هي قطعت هنايا البصله وغادي نديرها تشحر. صافي غادي نخليها تشحر الخوت، وغادي نزيد نقطع الربيع. كما كتشوفوا غادي نزيد عليها الربيع، هي قطعته. وغادي نخليها تشحر مزيان. وهنايا صافي هي كنقلي الحوت كما كتشوفوا، وعندي اخرين باقي باقيناهم هنايا غادي نديرهم في الطحين كما كتشوفوا. وهنايا عندي هنايا جوج مطيشات غادي نحكهم في هاد المولينيكس باش نسربي راسي دغيا، حيتاش بديك الحكاكه كنتعاطل. المهم غادي نزرب راسي دغيا خي نطحنهم هنايا ونزيدهم على ديك البصله. مالك ريان؟ مالك؟ شوف البصله كيف رجعات قلات ديال بصح. كتعجبني على هاد الطريقة، ولكن الثومه ما فيهاش. سكت ريان مالك؟ كما كتشوفوا انايا خدامه كنقلي الحوت ديالي، راه قربت نساليهم، وهاد الاكلة راه قريبه نطيب حتى هي. ايوا صافي، وهنايا عندي هنايا ندير براد، واحد البراد ديال اتاي. صافي الخوت كما كتشوفوا الغدا ديالي هو طايب، ها هي هادي طفيت ليها. كما كتشوفوا جات واحد التشرميله جات واعرة. نديوش الخوت على ديك القفال باقي عاد غنغسلو. قلت حتى انا غادي نغسل المواعن كلشي. ايوا صافي، غسلت ديك القشوع، ماشي صراحة لا ما كانش عندي القشوع، المهم فين وجدت وصافي كما كتشوفوا. وصافي درت تما اتاي وغادي نخوي في هاد الترمو، غادي نجربوه نشوف واش كيسخن ولا ما كيسخنش. صراحة الله الماركة مزيانه، هادو واعرين صراحة الله، يعني بحال هذيك اللي كان عندنا في الاحمر كان زوين، كان كيسخن اتاي ولا القهوة اللي كان. وغادي نجربو حتى هذا، غادي نشوفو. كما كتشوفوا الحوت ديالي قليتهم، اللي شهيتو يسمح ليا، الله يسهل عليكم. صافي باقي لا خير البوطاجي وصافي غادي نمسحو، حيتاش باقي تما البرد ديال اتاي ضروري خصها يطيب هذاك، عاد غادي نمسحو يبرد. ايوا صافي عاد غنضربو بشي حكه باللي خيا وداك الشيء وصافي. نتوما معانا غادي نخوي فيه اتاي. هاد البراد راه والو، هاد البراد راه ماشي ديال اتاي، راه ديال القهوة، انا كندير فيهم وصافي. وغادي نخوي شي الكاس راسي. خوي الكاتاي ريان، خوي الكاتاي. صراحة ما جبتش لا نعناع لا الشيبة. لا نور الدين، يلا الصباط صاحبي، الصباط تما نور الدين صافي. ومصبغ انا نسيق اويلي. فين نور الدين؟ مزيان بخير. شتي هذيك العايل ديالك فيه الفخ داكشي اللي كلا ريان وصافي. انت علاش؟ ايوا صافي تبارك الله نور الدين بقى خير. وجد انا الغدا ما عيانه نور الدين، عيانه ما نقدرش. عيانه نمشي عاد غنمشي نقري الحوت. يلا تشرملتهم وخليتهم ودرت اتاي، مشيت جبت لك الترم، مشيت جبت لك الترمو. ناين فيك انا عسك قليت لك الحوت والله العظيم، قليت الحوت، درت لك تشرميله، درت لك اتاي. جبت الخبز. ايوا شكرا، قول لي شكرا حيتاش وجدت لك الغدا وداك الشيء، ماشي واجب عليا، راه انا عيانه. والله نور الدين، شتي نور الدين واحد الحاجة نقول لك، شوف الحوايج، شوف فين كنشرب. شكرا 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 صافي، ايوا شكرا صافي شكرا. الخوت ما ديوشي على الروينه، الله يسهل عليكم. اويلي على شكرا وصافي، قولوا زعما خير تاني اللي عيانه. دابا نمشي نجيب لك الغدا. هذاك عندي فيه اتاي، قال لي دير فيه الماء، ولاني انا عارفه بلي بحال هذاك اللي كان عندنا مزيون الصراحة الله. راهي انا هو اللي هرسنا ديك 30 درهم، تما اخرين 25 درهم، ولاني عندهم واحد القفاله وصافي. هذوك اللي كانوا عندنا شحال هذوك يهرسهم. شكرا ويلي على شكرا شكرا انت نور الدين، حيتاش بدي اللي هرستي ما نتفاهمش معاك، ما نتفاهمش معاك. قلتي له ما نتفاهمش معاك، قول له نتفاهم معاك ماشي ما نتفاهمش. ما نتفاهمش زعما ما نتفاهموش، نتفاهم معاك نتفاهم معاك يكون فاهمين بصح، ما نتفاهموش. لا هرستي ما نتفاهموش. اذا انا مشيت غلطه ياك؟ لا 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 هرستي ما نتفاهموش انا وياك، نوليو انا وياك اعداء. شوف الخوت قولوا لي اش غندير للريان، ما كيبغيش يلبس لي الصنداله في الدار، كيبغي شي. ايوا كي جاك الغدا؟ مزيون يعطيك الصحة. عمرت من تما الريان، شنو خصك؟ شوفوا على الحوت، شوفوا ضربوا لي على الحوت اللي شهيتو، اسمح لي. مالك؟ ضربوا لي على الحوت. انا عرفتك حيتاش العشاق ديال الحوت، قلت غندير لك الحوت واتاي وصافي، راه ما كتجيش، قلت راه ندير لك واحد الشرموله معاها. ما الا واعر، يلا راه شفار. كان خصها البيضات وراني ما هناش هذاك الخبز البارح. ديك الساعة يفتح.